السلام عليكم، bonjour tout le monde. اليوم جيتكم طريقه تاع تحضير البسبوسه بطريقة سهلة واقتصادية وتجي بنينه، تجي très bonne، صدقوني. نبداو directement المقادير. المقادير اذا هي ست بيضات، normalement ست بيضات، parce que انا البيض تاعي صغير درت سبعة. ست بيضات، كيلة noix de coco، كيلة كاوكاو مرحي، كيلة دقيق، يعني سميد عادي ماشي الخشين، سميد اللي نخبزوه عادي، وكيلة تاع حليب، كيلة سكر، كيلة زيت. هذا بالنسبة للعجينه. وما نساوش puisque الكاوكاو يكون مقلي وال noix de coco يكون مقلي على الاقل دقيقة في ال four، و un sachet ونص، sachet ونص تاع levure chimique، zeste de citron ولا orange، انا عندي في زوج، orange citron. هذا بالنسبة نص عصير ليمونه. هذا بالنسبة للعجينه. بالنسبة للشربات، يعني ال sirop اللي ديريه، ديري 3 كيلات سكر مع 3 كيلات ماء وتحطي معاهم نصف حبه ليمون، ومن بعد كي يطيب العسل pendant un quart d'heure من الغليان تاعو، يطيب ربع ساعه، تزيدي له شوية مزهر تاع هذا تاع العطر، eau de fleur d'oranger، مع عصير نصف ليمونه. نبداو directement مباشرة بطريقة التحضير. اولا واش درت؟ séparé ت les jaunes d'œufs على les blancs، على ال blanc d'œuf. حطيت هنا الصفار البيض وحطيت هنا بيض البيض. نطلع البياض البيض بال batteur وندير له pincée de sel، ها قرصة ملح هكذا. وما نساوش نحطو un sachet باش نحطو فيه القشور ولا ال sachet ولا باش كي ما تجيش فوضى في المطبخ. راح نبدا نطلع les blancs d'œufs تاوعي. voilà راني طلعت ال blanc تاعي en neige. voilà كون نقلبو هكذا ما يطيحش. شوفوا دوكا نولي الصفار تاع البيض، نحطو كيله تاع سكر، كيله نتاع زيت، كيله نتاع حليب، zeste de citron، يعني قشور ليمون ولا عندي انا ثاني l'orange تاع البرتقال. نخلطو كلش بال batteur. voilà راني خلطتو، دوك نضيف له. voilà سمحوا لي قبل ما نكملوا العجينة نولي للشربات السكر. درت هنا 3 كيلات تاع ماء، هاي هنا 2 كيلات، نزيد الثالثة ومن بعد نزيد ندير 3 كيلات سكر. كيله الاولى، كيله الثانية، كيله الثالثة، ونضيفوا له نصف حبه ليمون ونحطوه يغلي فوق النار مده ربع ساعة بعد الغليان نتاعو. ما نضلوش نحركو فيه باش ما يسكرش، نحطوه كيما راه دوك يذوب وحده السكر. نوليو للعجينه، نضيفو نحطو لهنا كيله تاع كاوكاو، plutôt استغفر الله، noix de coco، كيله نتاع كاوكاو وكيله تاع دقيق. نلوحو بشوية، ما نديروش كل des fois، ما نستحقوهاش puisque ما نحبهاش تجي معقدة هكذا puisque ما تجيش بنينه. ونديرو sachet levure chimique، un demi sachet et demi، يعني sachet et demi هكذا، sachet ونصف. دوك نبدا نخلط بال batteur. دوك نضيف هذاك النصف الاخر تاع الدقيق، نزيد نخلط، نزيدو عصير نصف ليمونه، نزيدو نخلطو. دركا نبداو نضيفو في بياض البيض اللي درناه قبيلة، نزيدو بشوية برك. voilà بالكمية، نقسمونا على 3 وتحركي بهذه الطريقة. voilà هكذا بشوية حتى تكملي الكمية اكل. راني ضفت الكمية الثانية، نزيدو الجزء الاخير هذا. هاوليكم راني خلطتو وراح نديرو في بلاطو لهنا carré. déjà راني درت له الزبدة، دهنتو بالزبده، نحطو كل داخل. راني حطيتها في هذا ال moule. ديري هذا ال geste باه يجي le niveau يجي كيف كيف. تحطيه في فرن مسخن، déjà راني déjà préchauffé، j'ai préchauffé le four تاعي على درجه 180 درجه لمدة 20 ل 25 كل وحده، 20 25 دقيقة كل وحده، والفرن تاعها كيفاش يطيب. تشعليه من تحت 20 minutes وتزيدي ديري له شوية النار من الفوق pendant 2 3 minutes حتى يحمر، ومن بعد نسقيوه بال sirop. شوفوا لهنا كي يشوفوا هذا الرغاوي هذو تاع السكر، هذو الرغاوي فوق العسل، نطفيو عليه النار خلاص. دوكا وطاب، نضيفوا له jus تاع citron، يعني تاع نصف حبه ليمون، ونزيدوا لهنا. عطر ماء الزهر، يعني fleur d'eau d'oranger. Voilà، نزيدو quelques gouttes والعسل تاعنا واجد. Voilà، البسبوسه تاعنا طابت. كيفاه نعرفوها طابت؟ كيما المسكوتشو، كون ندخلو الموس هكذا نلقاوه ناشف. دوكا نبداو نعسلو. هاي الشربات تاعنا وجدت déjà، ونعسلو. لازم تكون شوية سخونة، نعسلوها باش تشرب ال sirop. Généralement ال sirop يطيب قبل البسبوسه parce que نبداو فيه هو الاول. هكذا نعسلوها كامل. Voilà، راني عسلتها، درت لها العسل parce que voilà درت la quantité كاملة. و des fois le lendemain، des fois كاين، parce que لازم نخليوها على الاقل تقعد 2 ولا 3 heures، ساعتين ولا 3، تشرب الشربات تاعها. ولا par exemple des fois le lendemain نلقاوها نشفت، parce que des fois la qualité تاع داك الدقيق هذاك، السميد هذاك، تكون من النوع اللي يشرب. Donc تقدري تزيدي تخدمي كمية واحدة اخرى وتعاودي تشربيها ثاني، ولا جات قد قد الكمية كان بها. Voilà، راني قسمتها، قطعتها هكذا مربعات صغار. دوك نخليها على الاقل ساعتين ولا ساعتين، على الاقل 2 ولا 3 heures، ومن بعد نحطها في طبق التقديم. Voilà، هاي لكم النتيجة النهائيه. راني درتو في des كاسات هكذا تاع papier برك عاديين. Voilà، كاين هكذا des كاسات. ولا تخليه pendant 2 heures ولا يشرب شوية العسل تاعو، ولا حبيتي تخليه jusqu'à 4 5 heures كيما تحبي. يعني de toute façon يقدروا الولاد يصبروا، ما يقدروش الولاد يصبروا اكثر من 2 heures عليه. Voilà، لهنا نشربوا مع بعد الافطار، من بعد مع jus تاع ال fraise هذا، fraise و banane و citron، فيه شوية نقاوس، jus تاع نقاوس هذاك naturel تاع القرع تاع الزجاج تاع المشماش، شوية برك ماشي بزاف، باش كي ندير باش ما يقعدش يابس، باه نديلويه بالنقاوس. فيه ال fraise، les bananes، citron. Voilà، هذا هو. ان شاء الله يكون عجبكم الطبق تاع اليوم. هذه بسبوسه يعني طريقه سهلة. تقدري au lieu ديري des fois au lieu ديري الكاوكاو تقدري ديري كيله لوز. انا نديرها بالكاوكاو، نديرها simple وتجي ما تجيش غالية. Voilà، تحبي تزيدي quelques gouttes تاع citron تزيدي. Voilà، ان شاء الله لا عجبكم الفيديو mettez un pouce bleu، like، واشتركوا في القناة وديروا des commentaires. Voilà، التعليقات تاعكم. ان شاء الله الفيديو القادم باذن الله. الى اللقاء.